الحمد لله الذي دليل الأكبر وحده والنعم بشير ونذير بين يديه الساعة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما تسليما. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفي فرقان الحميد رب هب لي من الصالحين فبشرنه بغلام حليم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال سبحانه وتعالى فلما بلغ معه سعيا قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبا افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فقال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه وسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وهذا حديث الشريف فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لكل قوم عيدا وهذا عيدنا وعيد الفطر وعيد الأضحى. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ساتا ولم يضحي فلا ولم من عزد من وجد ساتا ولم يضحي فلا يقربن مصلنا. راه ابن ماجه. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فقال سبحانه وتعالى إني وزهت وزهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال سبحانه وتعالى قل إن الصلاة ونسكي محياي ومامات لله رب العالمين لا شارك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم تقبل منا اللهم تقبل من حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل من كما تقبل حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وخليك إبراهيم عليه وسلم. اللهم منك وإليك بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين أخذ الكفرة واليهود والفاسقين والمنافقين. اللهم حافظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة
اللهم حافظنا من كل فتنة الدنيا وعذاب القيامة. اللهم تقبل دعانا بوسيلة يوم النهار. اللهم تقبل دعانا بوسيلة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل دعانا بوسيلة متقدمين ومتأخرين. نسأل الله مولى الكريم أن يتداركنا برحمته وهو أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. خصوصا على أول الصحابة أمير المؤمنين أبي بكر الصديق بن قاف رضي الله تعالى وعلى الناطق بالحق الصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى زاني القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى وعلى أسد وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى وعلى القمران النيرين أبي محمد الحسن أبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أمه المكرمة عند الله وعند الناس أمير المؤمنين أمير المؤمنين أبي أمارة الحمجد أبي فضل العباس رضي الله تعالى وعلى الباقية من الأشارة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم وخزل من خزل الدين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.